السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هادشي اللي غادي نقول لكم اليوم خارج من القلب. دوزت انا وياكم بزاف ديال الحوايج زوينين وخايبين، عشتوا معايا الحلوة والمرة، واخا ما كنتش كنحطها بزاف، ولكن ملي تنحط story او ملي تنحط فيديو وكتسولوا فيا يكفي انني كنحس بكم كاينين معايا. دزنا من بزاف ديال المراحل ودزنا من بزاف ديال العثرات وطحنا طيحه اللي هرساتنا، اللي ما قدرناش نرجعوا كيف ما كنا. تعذبنا وعذبنا الناس اللي دايرين بينا، تمحنت، تبدلت حياتي في اقل من 24 ساعة. لقيت راسي خصني نبدا كلشي من الاول، خصني نوقف على رجليا، خصني نكون مع ولدي ونكون مع راسي، خصني نشوف الفرحة في عينين هادوك الناس اللي تعذبوا معايا واللي عاشوا معايا المرة وعاشوا معايا كل دمعه. خبيت لداخل، ماشي ما خبيت، ما قدرتش نشاركها مع كل شيء، ولكن تعذبت، تهرست، تحطمت، دزت من شي حوايج صعاب. ولكن اليوم الحمد لله. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الحاجة اللي زوينة، اللي هي la parapharmacie ديالي. بغيت نقول لكم مرحبا بكم في OFE Para اللي هي ديالي. مرحبا بكم في الحلم اللي شحال وانا كندار باش نحققه، وهي la para ديالي. البنات كلشي ممكن انكم تحققوه، كلشي ممكن انكم ديروه، وكلشي ممكن انكم تشوفوه حقيقة، ما يبقاش خيال وما يبقاش حلم. الحاجة الوحيدة اللي ننصحكم واللي نقول لكم خليوها هي الثقة في الله. ما تبعدوش على الله، ما حدكم مع ربي، ربي معاكم. انا فرحانة ان شاء الله افتتاح او لا اعاده الافتتاح ديال ال parapharmacie غادي يكون الاول مارس ولا 2 مارس، يعني نهار واحد في شهر 3 غادي يكون افتتاح ديال OFE Para اللي غادي نكون فيها انا فرحانة وانا كنحط لكم هذا الفيديو، وفرحانه حيت غادي تفرحوا ليا، وفرحانه حيت وقفت على رجليا رغم اي حاجة، رغم كاع العثرات اللي دزنا منها. غادي نكونوا ومازال ان شاء الله عندي لكم بزاف ديال المفاجآت. كنبغيكم بزاف بزاف البنات، تهلاو ليا في ريوسكم ومرحبا بكم عندنا. اللي خصها شي حاجة تخلي ليا في الانستغرام، فيسبوك، يوتيوب، تيك توك، انا معاكم. كنبغيكم بزاف، تهلاو ليا في ريوسكم، وشكرا بزاف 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 على الدعم ديالكم ليا، كيوصلني كامل كامل كامل. خليكم في راحة الله، تسناوني في الفيديوهات الجايين. كنبغيكم بزاف، مع السلامة.